واش la team، j'espère كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في nouvel épisode من la série ديال développement personnel. واليوم la famille، ال concept ديال la vidéo هو غادي نحاول نبارطاجي معكم خمسة ديال les astuces اللي غادي يعاونوكم ان شاء الله باش دوزو نهار bien organisé، bien discipliné، bien motivé. داكشي من الاخر اللوز. كتعرفوا la team باللي اخيب مشكل تقدر تواجهو في النهار ديالك هو ما تكونش discipliné. اللي جا كيلهيك، تليفون، scrolling في انستغرام، فيسبوك، les jeux de vidéo، consommation ديال يوتيوب، فاش ما كان كتفرج. وهذا هو اخيب واصعب مشكل اللي ما كيخليك دير والو. واخا كتكون كتبروغرامي النهار ديالك، كتحس براسك ان دوك les tâches ما درتيهمش ونهار ديالك مشى لك فالص. داكشي علاش اليوم لا غادي نحاول نبارطاجي معكم خمسة ديال les conseils ولا ديال les astuces اللي تقدر تابليكهم في النهار ديالك وغتحس بواحد la différence ما يمكنش، وخصوصا ملي كتبغي تقاد واحد ال programme ولا ملي كتبغي تبلانيفي la journée ديالك كيفاش غادي دوز، شنو هما les tâches اللي غادي دير، شنو غتسبق، شنو غتوخر. اول astuce، اول conseil اللي غادي نبداو بهاد la vidéo اللي هي la planification. غتحاول تبلانيفي la journée ديالك بليلة قبل. مثلا انت باغي تبدا la semaine ديالك نهار الاثنين، غتحاول حد في العشية تريح مع راسك وتاخذ ورقة ولا stylo، agenda، notebook، وتحاول تريح وتكونسونطرا مع راسك وتعرف شنو باغي دير داك النهار الاثنين، منين غتبدا ومنين غتسالي. ثاني conseil اللي خصك ضروري ديرها وما تنساهاش هو t'identifier امتى غتبدا النهار ديالك وامتى غادي تساليه. مثلا انا غنبدا النهار ديالي صباح بكري، غنفيق مع 7 الصباح، غنحاول نتوضا، نصلي، نوجد فطوري، نقرا شي كتياب، نتفرج شي فيديو، وديك الساعة نبدا الخدمة ديالي. après نحاول نتروبوزا، منها نتغدى، منها نتمشى شويه، وعاوتاني نرجع نكمل خدمتي ولا نكمل قرايتي. و après حتى العشية ونحاول ندير واحد petite séance d'entraînement، وديك الساعة يكون سالا النهار ديالي. donc ضروري تبدا مثلا الصباح بكري، كتحطي الساعة اللي غتبدا فيها ومعاش غتسالي. مثلا في العشية غنسالي مع 6 العشية ولا 5 ديال العشية ولا 7 العشيه، ديك الساعة يكون النهار ديالي ساهل. ثالث astuce اللي مهمة بزاف بزاف، حاول انك تحدد شنو هما ثلاثة ديال les tasks وثلاثة ديال les tâches اللي خصني ضروري نديرهم في النهار ديالي، واخا تنطابق السما مع الارض ما غنزقلهمش، غنبقى في داك النهار تنكملهم. ال task الاولى، ال task الثانية وال task الثالثه، بهم باش كتميزيري النهار ديالك كيفاش داز، واش satisfait، pas satisfait، واش راضي على راسك، ما راضيش على راسك، واش خاصك تحاول تيفولي شي حوايج في النهار ديالك. donc هادشي كيتحددوا بثلاثة ديال les tasks اللي خصك ضروري ديرهم وما تتعاتقش معاهم. رابع conseil هو تحاول تخدم بواحد التكنيك من les techniques اللي بارطاجيت معاك في الفيديو اللي فات. كنت بارطاجيت معاك ثلاثة ديال les méthodes اللي يقدروا يعاونوك في la productivité ديال la journée ديالك: Pomodoro technique، deep work، و la règle de 80 20. وغادي نحاول ننصحك بانك تبدا Pomodoro technique. كيفاش ال plan Pomodoro technique؟ كيفاش ال plan؟ هو تخدم 45 دقيقة وترتاح ربع ساعه، تخدم 45 دقيقة وترتاح ربع ساعه. هذيك ربع ساعة تحاول تفرج في شي فيديو، تجمع مع مالين الدار، تعيط لصاحبك، عشيرك. هاد la méthode غتنفعك بزاف. في ديك 45 دقيقة غادي تكون bien concentré و la productivité عندك طالعه، و après ترتاح ديك ربع ساعه. ولكن à condition، كيف كنقول لكم ديما، فهاديك ربع ساعة حاول انك تبعد على التليفون وحاول تبدل الجو ب la marche، عيط للدري صاحبك، عيط لعائلتك، سير قصي شي حاجة خفيفه، حاول تفرج شي فيديو اللي يكون طويل، ما يكونش داك بحال scrolling في انستغرام ولا في تيك توك، يكون شي فيديو اللي بعقلو طويل. المهم حاول انك ديك ربع ساعة تلف بها الجو باش après دوز ديك 45 دقيقة وعاوتاني تعطي l'attaque. cinquième astuce والاخيره، عافاك ثم عافاك، حاول انك تحدد وتخشي واحد petite récompense في ال programme ديالك. مثلا ملي غادي نسالي داك النهار ديالي وغادي نكون راضي عليه وغادي نكون كملت كاع les missions اللي déjà identifiées، غادي نحاول نجازي راسي بواحد petite récompense. بحالاش؟ مثلا غنحاول نتفرج واحد الفيلم اللي باغي نتفرج فيه، غادي نحاول نوجد واحد repas اللي مشهيها، غادي نحاول نخرج ناكل على برا مع صحابي ولا مع راسي ولا مع عائلتي، غادي نحاول نعيط لشي دري صاحبي ونقول يلا نمشيو نتساراو، يلا نمشيو نتسركلو، يلا نمشيو نديرو shopping، يلا نمشيو نقصرو شي ماتش، يلا نضربو بشي جريه، غادي نحاول نخرج العائلة ديالي ونتسارى معاهم، غادي نحاول نمشي للسينما راسي، نشرب قهوة مع راسي. عطا الله ما يدار ك petite récompense. ولا نحاول نشري واحد ال cadeau ليا اللي شحال انا باغي نشريه. ولكن ما تحاول دير هاد ال récompense، تكمل النهار ديالك وتكون très satisfait ب la journée ديالك. la famille، بارطاجيت معكم خمسة ديال les astuces اللي ابليكيشن في النهار ديالكم غتحسوا بواحد la différence اللي ما يمكنش. like، comment، ريزون، subscribe، ونتلاقاكم ان شاء الله في next video. peace. كيف العادة la team، دخلوا الانستغرام، راه كنبارطاجي بزاف ديال les astuces، بزاف ديال les concepts اللي بحال هادو وكتزقلوهم.